السلام عليكم، كي دايرين الخوت؟ اش تعاودوا؟ كلشي بخير. اللي بغى يجي الخوت مرحبا مرحبا والف مرحبا، نوريه كيفاش والثمن زوين، يدوز يومين 3 ايام، ثمن مناسب. ها البنية الشوع، وليدات كيعوموا. المهم راه كاين على حساب الكرا، كل واحد واش بغا، كيوريوك داكشي بلدي، وكاين الرومي، وكاين ثمن مناسب. تجي تحط وليداتك هنا. ال chambre، تنوريك واحد ال chambre، ها هي الاولى. المهم راه كطلع الطبيعه، ال chambre شوف، هذا la terrasse، لا بغيتي بالكو، بغيت تريح دير طابله هنا، راه حيدتها، دير طابله وكريسات هنا في العشية ولا. ها انتما ال chambre فيه تلفازه. المهم انا استعملتو ال chambre، كاين douche، toilette. هنا عاوتاني هانتوما بغيت تخرج كاع داك وقت مغربية، الجامع حداك، شو الخوت. المهم بنادم كاين فين يدوز وقتو، بغيت تسرح كاع لقدام فين ما عجبك هنا في هاد المناطق، تتسالي عاوتاني وطلع الفوق، طلع الجبل الفوق. المهم عطا الله الخضوريه الخوت. المهم هاد الفيديو غنلوحو ان شاء الله المشاهدين والحباب، واللي بغى شي حاجة نوريه. مدينة دمنات ترحب بكم. هانتوما الخوت، ها باش كاين الفوق عاوتاني. ها جي طلعي شو الخوت، la terrasse هنا بالليل عجبك تريح هنا انت ومالين الدار، الوليدات يلعبوا هنا. هادشي اللهم بارك زوين. هانتوما كاين عاوتاني هادوك اللي ليه راهما تا هما بغيت تبات فيهم، ولا كاين عاوتاني لي الديور. عطا الله، عرفتي العشية راه ماشي في كاين طوابل الخوت، شي طوابل، وتما في العشية كيهبطوا لك اتاي والفقاس ولا داكشي اللي بغيتي، ولا طاجين ديال العشاء ولا. المهم بنادم ياخذ راحته هنا، كينسى الدنيا وما فيها حق. الا كان شوية السوفل عاوتاني بنادم يطلع على رجلو هنا، يطلع على هاد الغابة هادي ما يخاف والو على حسابي. المهم دمنات الحمد لله فيما مشيتو ما تخافوا والو، الناس ديالها الله عمرها دار، دراوش ومعاملين. هبه نقى الزرايا، برافو. المهم نهودو دابا نتغداو ويجيبو لنا الغدا، يلا باش تغداو. يلا الله يعاونكم الخوت، تهلاو.